سؤال على الغسالة البارحة. في ناس تقول لي غسالة ولا نشافة، أنا شرحت عنها بالكامل أقول لكم غسالة. المهم في يعني سؤال قال لي أبو عواد حار بارد الماي ولا بس بارد؟ لا حار بارد. طبعا البارحة شرحنا وقلنا واي فاي هي نفسها اللي تطبق عليها الابلكيشن وتحكى فيها اللي نزلناها البارحة هذا. اوكي يعني تقدر تخاطبها this we can talk on the application yeah? فالبارحة النقطة هذه بس أنا ما شرحتها. هذه هي الغسالة اللي تقدر تحكي معاها وتقول لها مثلا اشتغلي أو لا بس بالإنجليزي. في ناس تقول بعواد نبي أرخص والغسالة العادية. وصلت اليوم الغسالة العادية the another one how much؟ يعني تقريبا 90 دينار الثانية. how much؟ 1,900. I know how much in the China. هذه العادية 7 كيلو تنشيف this dry. This dry 7 kg. غسيل 10 كيلو. في ناس تقول بعواد نبي 14 ل 20. 14 ل 20 ما تي بالطريقة هذه. تي من فوق مو اوتوماتيك اعتقد. In the website تنباع 400 380 دينار تنباع. هذه 90 دينار بالمواقع الصينية. Here Okay. change the function. اوكي This normal wash. this normal wash غسيل عادي. And this fast wash. 15 minutes. هني غسيل خلال 15 دقيقة. And this big clothes. Okay. Like this kind. the قطن او غسيل ذيل. we can make it Arabic. I need us. اوكي احنا راح نسويها انجليزي اذا قدرت اترجمها للعربي. يعني انا اشوف ما حد يحتاج عربي بس في 2 3 البارحه حاجونا قالوا ابو عواد خلها عربي. اوكي And this here also have the air wash. Air wash with the steam. غسيل على البخار. If the clothes dirty. The same but only the difference is about the About application. the application. Yes. يمكن هذيك فيها التطور زيادة ولا نفس الشيء. And this low temperature to make dry. Okay. This one. This 100% dry. If I need make it 80% can? Cannot. No. Only 100. Okay. تنشيف 100% فيها. Here what? Here make dry. تنشيف. اوكي. Temperature حرارة الماء. and speed. السرعة. And this, تشغل وتطفي. yes. توقف او تشغل وهني تطفي الجهاز بكبره. تمام. Here what? Same? It's same. Everything same. Yes. Nothing different. Hot water and cold But water. that one when you move is more quiet. This one. هناك الثانية هذيك سايلنت أكثر من هذه. يعني الصوت أخف من هذه. هذا صوتها خفيف بس هذيك سايلنت مرة واحدة. أوكي. أكيد. يعني السعر يفرق تقريبا 1000 ريمنبي إذا أنا مو غلطان. فهذه راح ننزلها أرخص إذا أنت ما تبيها كاملة